بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. الحمد لله، صدق الله العظيم. بهذه المناسبة العظيمة يسعدني قراءة قصيدة بعنوان عيد المفاخر، وهي قصيدة مستوحاة من الإنجازات والمنجزات العظيمة التي يقودها صاحب الجلالة رائد التنمية المستدامة. عيد المفاخر، عيد المفاخر حان اليوم موعده، يهل بدرا فيحلو الشعر منشرح والثغر مبتسم. عيد العرش تباهى به الأقصى، فكانت الفرحة الكبرى له ديم. تسابق الشعب في إبداء فرحته، شعب طموح على العلياء يزدحم. يملأه عمل على طريق العلا، تعلو له شمم. شعب يعانق عرشا بالوفا لهج، وبالولاء هواه الجم يتسم. شعب يبارك عيدا للولاء قد سما له السعادة والأمجاد والشيم. كل القلوب بحب العرش صابحة، وأصدق الحب لا ترقى له الكلم. فالعيد عيدك يا مولاي مفخرة، وعهدك الظاهر ميمون منتظم. لك المفاخر لا تحصى روائعها، ومن يعد الذي جادت به اليم. معتصم مبادرات السلام أنت رائدها، أهدافها تأتي بالعز تلتزم. واصل شهودك فالرحمن يباركها، ولسوف يثمر منها السعي والشيم، حتى تحقق للأوطان غايتها. أمن فلا رهب كلا ولا نهم. لك المفاخر لا تحصى روائعها، ومن رام إحصاءها زلت به القدم. في كل يوم جديد أنت منجزه بحكمة ترتوي في سرها حكم. تبني لأمتك الأمجاد في ثقة، وتلك ميزة من فاقوا ومن عبقوا. وكم من مشاريع النماء تخططها، نرى نتائجها تجنى فنبتدئ الديم. مولاي أنت ضمير الشعب أجمعين، وأنت رائده والمرجع الحكم. يكفيك فخرا بأن الشعب متحد، فعرشكم ثابت الأركان من قدم، والعرش في أمتي تزهو به الشمم. فما غريب على أبناء فاطمة أن يخطب العز والأمجاد ودهم. وليسلم ولي العهد تحرسه مواكب الشعب والقرآن والهمم. السلام عليكم.
والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. شعبي العزيز، لقد أنعم الله تعالى على بلادنا بالتلاحم الدائم والتجاوب التلقائي بين العرش والشعب، وما مكن المغرب من إقامة دولة أمة تضرب جذورها في أعماق التاريخ. وإننا نحمده تعالى على ما أنعم به علينا من عونه وتوفيقه، حيث تمكنا من تحقيق العديد من المنجزات ومن مواجهة الصعوبات والتحديات. والمغاربة معروفون والحمد لله بخصال الصدق والتفاؤل وبالتسامح والانفتاح والاعتزاز بتقاليدهم العريقة وبالهوية الوطنية الموحدة. التقدم والنضج، فإننا في حاجة إلى هذه الجدية للارتقاء به إلى مرحلة جديدة وفتح آفاق أوسع من الإصلاحات والمشاريع الكبرى التي يستحقها المغاربة. شعبي العزيز، إن ما ندعو إليه ليس شعارا فارغا غير الإنسانية، فكلما كانت الجدية حافزنا كلما نجحنا في تجاوز الصعوبات ورفع التحديات. الشباب المغربي متى توفرت له الظروف وتسلح بالجد وبروح الوطنية دائما ما يبهر العالم بإنجازات كبيرة وغير مسبوقة كتلك التي حققها المنتخب الوطني في كأس العالم. قد قدم أبناؤنا بشهادة الجميع وطنيا ودوليا أجمل صورة حب للوطن والوحدة والتفاؤل والتلاحم العائلي والشعبي، وأثاروا مشاعر الفخر والاعتزاز لدينا ولدى كل مقوم بلادنا كوجهة للاستثمار الممتع. كما تتجسد الجدية عندما يتعلق الأمر بقضية وحدتنا العربية الترابية. فهذه الجدية المشروعية هي التي أثمرت ثمرة العيون والدخلة والتزايد الدعم بمبادرة الحكم الذاتي. وبنفس الجدية والحزم نؤكد موقف المغرب الشعب الفلسطيني الشقيق في إقامة دولته المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، بما يضمن الأمن والاستقرار لجميع شعوب المنطقة. والجدية يجب أن تظل مذهبنا في الحياة والعمل وأن تشمل جميع المجالات. الجدية في الحياة السياسية والإدارية والقضائية من خلال خدمة المواطن واختيار الكفاءات المؤهلة. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا من بيننا شقي ولا محروما. مولانا السلطان اللهم بارك في عمره، اللهم وفقه للخير وأعنه عليه، اللهم اصلح به وعلى يديه، اللهم اصلح به البلاد والعباد، اللهم انصره نصرا عزيزا، اللهم انصره نصرا مؤزرا تعلي به راية الإسلام والمسلمين. وبارك اللهم في ولي عهده الأمير الجليل مولاي الحسن وصلوه الرشيد المولى الرشيد، وبارك اللهم في أسرته الملكية الشريفة، وبارك اللهم في شعبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا في وطننا هذا واجعله بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارزقنا في وطننا هذا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام.
وجنبنا في وطننا هذا البلاء والغلاء والوباء، إنك على كل شيء قدير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شعارنا الله الوطن الملك. خوتي المغاربه من داخل الوطن وخارج الوطن، من طنجه حتى للكويره، نتوما راكم هنا فوق الراس. دابا حاليا صنتنا الخطاب ديال سيدنا، كيز لينا الصدور ديالنا، ولكن الميساج راه واصل للجزائر. الجزائر هو فتح الحدود، هو سيدنا امير المؤمنين تيقول لكم الحدود مفتوحه. ثقوا الشعب الجزائري، الحكومه الجزائريه مرحبا بكم. وتنتمنى الله سبحانه وتعالى الله يوفق المغاربه في الطوموبيلات اللي صنعنا، اول طوموبيله في المغرب تتسمع صنع مغربي، تنتمنى نصنعوا طياره، احنا تنوجدوا لها ان شاء الله تكون صنع مغربي، طياره صنع مغربي. الله ينصرك سيدنا، وهذا خلي عليك 2030 اللي خصنا نخدموا فيه ونجتهدوا المغاربه كاملين، كلنا خصنا نوقفوا باش ناخذوا المونديال، والحمد لله غادي ناخذوه. ونتمنى الله سبحانه وتعالى الله يوفق المشاريع ديال المغرب، ويوفق لنا امير المؤمنين، ويفيق الجزائر. وشعارنا الخالد الله الوطن الملك.